أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين وكلوا من رزقه وإليه النشور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه وارزقنا وأنت خير الرازقين. والله خير الرازقين والذي هو يطعمني ويسقين. كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ومما رزقناهم ينفقون. كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات. كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. وترزق من تشاء بغير حساب. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. الله يبسط الرزق لمن يشاء والله فضل بعضكم على بعض. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء. يقولون ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده فابتغوا عند الله الرزق. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. يرسل السماء عليكم مدرارا. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. والذي هو يطعمني ويسقين. فابتغوا عند الله الرزق. الله يرزقها وإياكم. الله الذي خلقكم ثم رزقكم. قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله. وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء. ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها. وهذه بعض الأدعية. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إني أحمدك حمدا كثيرا وأشكرك شكرا كثيرا يليق بجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم رب السماوات السبع ورب الأرض ورب العرش العظيم. ربنا ورب كل شيء. فالق الحب والنوى. منزل التوراة والإنجيل والفرقان. أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء.
وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا الدين وأغننا من الفقر. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنعنا بما أعطيتنا. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك من واسع فضلك وجودك وكرمك يا من ترزق من تشاء بغير حساب. ارزقنا رزقا طيبا مباركا فيه، صب الرزق علينا صبا صبا، ولا تجعل عيشنا في الدنيا كدا كدا. اللهم اغننا عمن أغنيته عنا. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنعنا بما أعطيتنا. اللهم اجعلنا أغنى الناس بك وأفقر الناس إليك. اللهم لا تحوجنا إلا إلى وجهك الكريم، ولا تحوجنا إلا إلى وجهك الكريم، ولا تحوجنا إلى أحد سواك. اللهم يا رازق السائلين، ويا راحم المساكين، ويا ذا القوة المتين، ويا خير الناصرين، يا ولي المؤمنين، يا غياث المستغيثين، إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم ارزقنا رزقا لا تجعل لأحد فيه علينا منة، ولا في الآخرة عليه تبعة. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله، وإن كان في باطن الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان عسيرا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وبارك لنا فيه. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وغلبة الدين وقهر الرجال. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. اللهم ارزقنا علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء وسقم. اللهم يا مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل، وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي، وترزق من تشاء بغير حساب. رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما. اللهم ارحمنا رحمة تغنينا بها عمن سواك. إلهي ندعوك دعاء من اشتدت فاقته وضعفت قوته وقلت حيلته، دعاء الغريق المضطر البائس الفقير الذي لا يجد لكشف ما هو فيه من الذنوب إلا أنت. اللهم فاكشف ما بنا من ضر، إنك أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أنت بيدك الأمر كله ومقاليد كل شيء، فهب لنا ما تقر به أعيننا وتغنينا به عن سؤال غيرك، فإنك واسع الكرم يا كريم يا جواد. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. وكلوا من رزقه وإليه النشور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه، وارزقنا وأنت خير الرازقين. والله خير الرازقين، والذي هو يطعمني ويسقين.
كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ومما رزقناهم ينفقون كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون وترزق من تشاء بغير حساب كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب الله يبسط الرزق لمن يشاء والله فضل بعضكم على بعض إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء يقولون ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده فابتغوا عند الله الرزق ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض يرسل السماء عليكم مدرارا ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم والذي هو يطعمني ويسقين فابتغوا عند الله الرزق الله يرزقها وإياكم الله الذي خلقكم ثم رزقكم قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد الله لطيف بعباده يرزق من يشاء ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها وهذه بعض الأدعية اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك اللهم إني أحمدك حمدا كثيرا وأشكرك شكرا كثيرا يليق بجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم رب السماوات السبع ورب الأرض ورب العرش العظيم ربنا ورب كل شيء فالق الحب والنوى منزل التوراة والإنجيل والفرقان أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء اقض عنا الدين وأغننا من الفقر اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنعنا بما أعطيتنا اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك اللهم إنا نسألك من واسع فضلك وجودك وكرمك يا من ترزق من تشاء بغير حساب
ارزقنا رزقا طيبا مباركا فيه، صب الرزق علينا صبا صبا، ولا تجعل عيشنا في الدنيا كدا كدا. اللهم اغننا عمن أغنيته عنا، اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنعنا بما أعطيتنا. اللهم اجعلنا أغنى الناس بك وأفقر الناس إليك. اللهم لا تحوجنا إلا إلى وجهك الكريم، ولا تحوجنا إلا إلى وجهك الكريم، ولا تحوجنا إلى أحد سواك. اللهم يا رازق السائلين، ويا راحم المساكين، ويا ذا القوة المتين، ويا خير الناصرين، يا ولي المؤمنين، يا غياث المستغيثين، إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم ارزقنا رزقا لا تجعل لأحد فيه علينا منة، ولا في الآخرة عليه تبعة. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله، وإن كان في باطن الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان عسيرا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وبارك لنا فيه. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وغلبة الدين وقهر الرجال. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك، وبفضلك عمن سواك. اللهم ارزقنا علما نافعا، ورزقا واسعا، وشفاء من كل داء وسقم. اللهم يا مالك الملك، تؤتي الملك من تشاء، وتنزع الملك ممن تشاء، وتعز من تشاء، وتذل من تشاء، بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار، وتولج النهار في الليل، وتخرج الحي من الميت، وتخرج الميت من الحي، وترزق من تشاء بغير حساب. رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، اللهم ارحمنا رحمة تغنينا بها عمن سواك. إلهي، ندعوك دعاء من اشتدت فاقته، وضعفت قوته، وقلت حيلته، دعاء الغريق المضطر، البائس الفقير، الذي لا يجد لكشف ما هو فيه من الذنوب إلا أنت. اللهم فاكشف ما بنا من ضر، إنك أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. أنت بيدك الأمر كله، ومقاليد كل شيء، فهب لنا ما تقر به أعيننا، وتغنينا به عن سؤال غيرك، فإنك واسع الكرم يا كريم يا جواد.